أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صلوات. بواز بلند صلوات فیض محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع اليسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العلي العظيم وصدقه النبي الكريم إنك لعلى خلق عظيم. صلوات محمد وآله.